تطلع قدام انت ولا متاني؟ Ça va, je viens. Ça y est, Parce qu'on ne croit pas à la chance. On pense qu'il faut créer sa chance. Comment garder sa motivation et comment décrocher son job de rêve. ريالمون راهو ماهيش حلمه انك ماهيش صعيب تو سامبلون اذا كان تكون فوكس على حاجه وتخمم في الحاجه هذيك سيريوزمون تنجم توصل ولازم توصل با الشوا اون فيت لما تكون جيعان تحب تنجح لما تخمم تكون عندك موتيفاسيون كبيره قد تكبر الدنيا تنجم توصل هذا البروبليم كبير وحاجه اخرى ساعات نستعجل وننزل ونحب ننجحوا فيها بس سي سا البروبليم دونك هذوما لي ريزوليسيون تاعك تبدا من تو تعمل فولهم وبرشا كيسمعوا بين طلب بعثوا لي قلوب حد قلوب ما بعرفش حاجه اخرى اما لو ما بعثوش قلوب هتصير هذايا البحر زعما هذيك كرش ولا سنتير ولا نجمش نهزك كيف ماريو لما كمان فما شيء انا نحاول قبيل احكي على حاجه اسمها البارتاج، انا ديما نقول في كلامي في الانستغرام بارتو وحدك تنجم تكون اسرع مع بعضنا نجم نمشيو ابعد. الناجح اللي هو انا تبعوا انسان ناجح. ايش معناه تبع انسان ناجح؟ فما فرق بين انك تتبع انسان ناجح وتقلد انسان ناجح. تاع اوسم كلين اسمه ستيل لايك ان ارتست، اسرع كفنان وتلقاو الفيديو عامل ريفيو في الشين يوتيوب نتاعي، الشين يوتيوب نتاعي هي ويذ مروان، تدخلوها تويكا تعملوا ابوني وفعلوا الجرس حتى تصلكم كل جديد. نفدك مع احترامي. اسمع هم يقولوا في البارومتر نتاع الستاند اب يقولوا كي تضحكنا بوندون تعمل سكون ابيل 4 رير ولا 5 رير تسمى ان بون ستاند ابر. انا جو بونس في السابع توا دونك نجم ولا ستاند ابر. تفضل. شخصيتك ما تلعبش دور اخر، اما كي يقول عليش شخصيتك تحمل مسؤولياتك. رانا نحن فما سؤال، فما زوج اسئله في حياتنا يتسالونا، واحد يسالونا دوك نحن صغار كدو بيبي يجيك واحد يقول له شنو تحب تطلع كي تكبر؟ وهو تلقاه يخمم جوج فرش كوميكا كهو، هذيك اقصى اهتماماته. دونك السؤال اللي تري امبورطون اللي تسال بكري ياسر، وسؤال اخر نسالوه لبعضنا ونجاوبوا عليه بالغلط اللي هو شنو تعمل في الدنيا؟ راهو الخدمه تو ريبريزونت با، انت ماكش الخدمه، انت انسان اكثر من مجرد خدمه، انت مشاعر واحاسيس وتخمام ودموع وفرحه اكسيتيرا. عيش شخصيتك هذيك تقبل روحك. اما اذا كانك خايف ليه نحن رجال ما نبكيوش، علاه رجال ما نبكيوش؟ والله نبكي انا ساعات كيبدا حاجه حاره كبيره ولا حاجه كي نتفرج ساعات في افلام ولا حاجه نبكي، مش تخوف سي نورمال انه الانسان يبكي، صحيح نو؟ ماهوش عيب. ما تحطوش روحكم في قوالب، ماكش مطالب تتبدل من روحك باش تعجب غيرك. وهذا يتعبك حتى في النيفو نتاع الخدمه نتاعك، تعرفش علاش يتعبك في خدمه الاركيتكت؟ خاطر باش تولي ترضى باللي يقول لك عليه عارفك ولا غيرك ولا بارتنير نتاعك في الخدمه، باش ترضيه باش يرضى بيك ويخليك تخدم وانت ما تعرفش تقول نو، ما تعرفش تقول لا. هذيك تحاول تطور من روحك، حاول كل يوم تكون انت الفيرسيون اللي احسن من البارح. جبنا قبيل على النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يموتن احدكم الا وهو يحسن ظنه بربه. ايش معناه؟ انه كل يوم تحسن في ظنك بربك. فما ناس موتيفاسيون تاعها، فما شكون موتيفاسيون اخرى اوتر شوز. انت اذا كان ربي سي سورس كبيره ياسر تاع موتيفاسيون تاع قوه،
حاول تحسن روحك كل يوم. اذا كان انت عندك ثقه في 4 جيل تجري عليها 150 و 120 كم في الساعه مش يوصلوك البلاصه الفلانيه، انا شفت جارونتيك وربي ممكن يوصلك ابعد ناس. سي تري امبورطون. واكيد فما حد ينجمني نورمالمون عارك، ما تعاركش مش حركني بركه صعيب ياسر. حطوني ومتاجين نستنى بس. صحيح رائع. سهل على الاخر مروان بوان يو اكس. بوان يو اكس، حط بوان يو اكس على اكس هكا هاو. سي تري امبورطون. دونك حدا نحكيو عليك التيموناج راهو مهم ياسر مهم ياسر، التيموناج خاطر العباد 70% من الكونيسونس نتاعك، النولج نتاعك و30% خليهم ليك انت. راهو كنت بارتاج ما يمسك حتى شيء، كي نعطيك انا توا نجبد عندي 10000 نعطيك 5000 ونقعد انا 5000 تقعد انا انت 5 ولا 5 مش تنقص الفلوس. اما كي نعطيك كونيسونس شنو يصير؟ لا ملتيبلي نتاعك اللي حلمته وبعته ضاك السلام ميزيرابل هذاك. فما خدم مزيان، تجي فعلا تخدم سلام انا خايب. اما اخدم الخدمه اللي تكون انت راضي عليها، تقويك، تبدل فيك، تعطيك فيرسيون اخرى من روحك، تخرج الجرينتا اللي فيك. سي تري امبورطون. وكي تشوف روحك في المرايه ما تكون روحك عاكعك، تبدا فرحان على روحك. سي تو، ميرسي ميرسي بوكو. Merci beaucoup. Merci. انت لازم تجاوب على الكيستيون هذه قبل ما تهبط المارشي. والحاجه لا بلوز امبورطون هما اليوزرز نتاعك. بلوز امبورطون في السيستم تاعك الكل هما اليوزرز نتاعك، لازم تفهمهم وعطيهم حاجه تواتيهم وحشهم بها ومستحقينها. على خاطر جينيرالمون لو ديزاين سي كوا لو ديزاين سي تخوي دي سوليسيون ا دي بروبليم. لازمك انت داويني الديم تاعك انت ستارت اب تاعك انت لازمها تعطي اون سوليسيون المشكله قاعد تعيش فيها الناس الكل. اذا كنت تعمل شيء هذا وتخمم في الشيء هذا وتخدم مع توسكي يوزر معناتها يوزر سنتر ديزاين معناتها تخدم مع اليوتيزاتور تخدم حاجه لليوتيزاتور. اما السؤال اللي هو واي لازم يستعمل هو اللي هو شكون يستعمل بالضبط فهمت كيفاش الوقت شنو بالضبط هذا كل شيء تري امبورطون. ما تحقر حتى شيء ما تحقر حتى شيء حتى اسبي في الستارت اب تاعك ما تحقرها ما تتعبش ما تسلمش انك باش تنجح خاطر صعيب ياسر. في 3 سنين الاولانيين في العام الاول جينيرالمون 50% من الشركات الستارت اب يسكروا. في 3 سنين الاولانيين واحد زوز على 3 يفشلوا. في 5 سنين الاولانيين براسك واحده برك على 5 تقعد عليه. دونك حاول كبش كمل ديما كيف نقول صحاب قبيله راه واحد ما ينجمش يكون الاول في حاجه هو ما يحبهاش. حاجه انت ما تحبهاش مستحيل تكون فيها الاول. انا خدمتي نحب هذاك علاش نرقد نبات في البيرو نسهر نخدم نروح للدار نخدم اكستراج ما نفيستي في الخدمه نتاعي. اذا كان ما تحبش الستارت اب نتاعك ما تحبش خدمه تخدم فيها انت راك عمرك ما تنجح عمرك ما تجي الاول في خدمه انت ما تحبهاش. وقتاش اذا كانت خاطر حاجه اخرى اذا كنت في حاجه انت تحبها حتى كي تفشل ما عندك ما تقلق ما عندكش مشكل ما تخافش. مش كيف تضيع خدمه تخدم في سالاري وتخدم في حاجه تخاف يقصوا عليك السالاري خاطر تعرف روحك شغل بطال وعندك ان كريدي لازمك تخلص تلقى دخلت في دوره خايبه عايش في نيفو معين قاعد عايش على القروضات بياخذ كهرباء شعبيه دونك ما عادش ترضى حتى بالذل ترضى حتى كي يسبك طايح منك وتوصل وذلك قاعد يصير برشا من الناس راه. دونك تخدم انت خدمه انت تحبها سكي سور اللي حتى كان تفشل
راك تقعد ما تعملش تفشل كيف ما قال امين قبيله تقعد تتعلم سي سا لو بلوز امبورطون كبش تو سامبلومون اغزر الفرق ما بين العباد اللي ناجحه وعباد مش ناجحه مش كلهم عندهم دي زيدي الفرق هما في العباد الناجحه انهم لما كانوا عندهم دي زيدي جربوا الزيدي نتاعهم ونجحت تو سامبلومون انستغرام جاي فيه غلطه كل ما كانوا جاي فيه غلطه بالك اليوتيوب قبل كان شنو كان السيت كان سيت تاع رونكونتر هذا يحبوا يتعرفوا على بعضهم يحطوا دي فيديوز يتعرفوا على بعض ولا يوتيوب هو يوتيوب اليوم انستغرام كان حاجه اخرى جمله ولا انستغرام هو اليوم يعني يكبش كلام الناس الكل بيان سور لازم تكبشوا في الكلام